عمي مانيش السبيطار انايا. واش عجبك الحال ولا شنو؟ قلت لك الدنيا باردة، ماشي ديري لي الصوبه. طيبت لك الشرب العدس فيها الفيتامينات الكل، وحطيت فيها برشا حوايج اخرين، خاطر الصباح قلت لي الدنيا باردة ونشوف فيك ماهوش عاجبك الحال. راني عارف بلي نهار الصوبه نهار الجوع. امشي طيبها انت مالا لا كان ماهوش عاجبك. زعما مزيناها لي بالهريسه. ما ديما تطلب في بالهريسه، تو عندك 3 ايام وانت الهريسه الهريسه، مشيت شريتها لك اليوم وجبتها لك. هذا واش هذا؟ هذاك الخبز يا بابا، هذاك الخبز اللي يطيشوا فيه في الزبله. شكون يطيش فيه؟ الناس ما نسميهمش ليك. انا شديت حضرته، زيت الزيتون وبالثوم، حطيته في ال four باش تاكلوا مع الشوربة هو والفرماج، صحة وبالشفاء. وكان ما عجبكش ما عادش نطيب. كاين غير هادشي اليوم، هذاك اللي موجود. بسم الله.